منفجر الصاروخ، صاروخ منفجر، لو مش منفجر. ولا واحد من إدارات الوكالة وصل المركز. نور فوتو. فلسطين اليوم. شباب قديش وقت؟ خلصنا. خلص يلا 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 يا عبود. يلا يلا برضه فينا قاعدين، تعال. شباب بس الطريق ولا لا؟ مين معي؟ تعال يا صباح الحين، بس اذا انا معي 5 دقائق حغادر المدرسة. ما حد صور فيه. الفرنسي والاردن، بس ما حدش دخل الفرنسي والاردن. خليني شخص يعني ابو العبد اياد قال لي ابو خليل ما يشتغل. صح. مؤسسة الوكالة ولا واحد. لمين شغال انت؟ ولا شغال لحد. خذ صورة انك مدرسة.